السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. النهارده جايلكم بيوم جديد وفيديو جديد، وزي ما انتم شايفين كده حاجة جميلة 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 بتاخدنا كده في حتة تانية. شكلها الجميل ده. يلا بقى نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف كده هنعمل ايه. نشوف المكونات والحركات والتكات بتاعتها وكل حاجة، ومتنسوش تحطوا اللايك والاشتراك. يلا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم. معانا هنا كده كابوريا، دي كابوريا نتي. جميلة جدا وكبيرة اهي. معانا هنا بقى دي على حسب الكمية بقى اللي انت عايزاها. معانا هنا كده بصل تقطع جوليان، وفلفل احمر واخضر واصفر، طماطم، كزبرة، ليمون شرايح كده، معلقة توم كبيرة كده مفرومة. بهارات بقى هناخد كمون، كزبرة وملح وبابريكا، بس مش هنحط اكتر من كده. ناخد معانا بولة بقى هنفضي فيها الخضار ده كده. ننزل بقية الخضار كده، وبعد كده هننزل عليه بالبهارات بتاعته. عايزاكم تصلوا على النبي كتير، واللي لسه ما حطش لايك يحط لايك، واللي لسه ما عملش اشتراك ينزل يعمل اشتراك عشان يوصلكم كل جديد. معانا كده حطينا البهارات. اللي عايز بقى يخليها سبايسي يحط قرن فلفل، قرن شطة سبايسي او شطة، نعم. هنقلب كل كده مع بعض، وهنحط كده معلقتين خل. اللي عايز يعصر ليمون يعصر، بس انا اكتفيت بشرايح الليمون دوت بتخليها جميلة قوي من غير ما تعصريها. معانا هنا بقى صينية، طبعا مش دهنينها اي حاجة. هناخد نص الخلطة دي كده هنفضيها فيها كده من تحت. زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بقى هناخد الكابوريا نرصها واحدة جنب واحدة. مهم. زي ما انتوا شايفين كده نرص الكمية كلها. بعد كده هناخد بقى بقية الخلطة هنحطها على وشها. ننزل بقى بالخلطة كده. اللي عايز يزود الخلطة يزودها، هي جميلة جدا، بتاكليها كده بقى بعيش او كده بتبقى حلوة. بقية التتبيلة بقى اللي كانت في البولة كده هنحط عليها ربع كوباية مية ونفضها عليها كده، بس مش هنزودها مية تاني بقى. هناخد بقى شرايح ليمون كده نحطها على الوش. بعد كده هناخد بقى زيت نحطه بقى على وش الصينية كده، ونكون مولعين الفرن من فوق ومن تحت عادي، بس لو فرن بوتاجاز من فوق ومن تحت بس وطي. فرن غاز برضك كده، اي حاجة يعني. زي ما انتوا شايفين كده اهي. حطها بقى وتستوي، طلعت ما شاء الله ما شاء الله. عايزة لايكات كتير كتير كتير. زي ما انتوا شايفين كده. نشوفها بقى بعد ما نقدمها. ويلا بقى بألف هنا وعافية. بصوا هي جميلة تحفة، بس انا ما قدرتش اكسرها لكم واشوف واوريها لكم بطرخة ازاي من جوه عشان كانت سخنة قوي. يلا بقى بألف هنا وعافية، وعايزة اشوفكم في يوم جديد وفيديو جديد، وكنتم مع ام ياسمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.